محمد شريف أصبح هداف النادي الأهلي برصيد 8 أهداف من 10 مشاركات كأساسي و8 كبديل. الموسم اللي فات سجل 7 أهداف في 16 مشاركة كأساسي و5 كبديل. الموسم قبل اللي فات كان هداف الدوري برصيد 21 هدف. الموسم ده مسجل مع الأهلي في دوري أبطال أفريقيا هدفين، والموسم اللي فات كان هداف النادي الأهلي برصيد 5 أهداف في دوري أبطال أفريقيا. الموسم اللي قبل اللي فات كان هداف البطولة برصيد 6 أهداف. محمد شريف بيوصل لهدفه رقم 38 مع النادي الأهلي، وهدفه رقم 56 مع جميع الأندية اللي لعب فيها وادي دجلة وإنبي والأهلي. محمد شريف رغم إنه ما بيلعبش كتير مع النادي الأهلي الموسم ده، لكن هو هداف النادي الأهلي مع مارسيل كولر برصيد 11 هدف. طبعا محمد شريف لمستواه مكسب كبير جدا للنادي الأهلي، ومساندته مهمة جدا الفترة اللي جاية، ومنافسته على هداف الدوري هترجع له الثقة أكتر.